يا رب هل من توبة تمحو الخطايا والذنوب وتزيل هم القلب عني والكآبة والشحوب. أدعوك في ليل بهيم والدمع مدرارا سكيب. أنت المؤمل والمعين وأنت يا رب المغيث. من لي إذا وضع التراب فوقي فلا عيش يطيب والقبر داج مظلم هل ينفع العبد النحيب؟ يا وحشتي يا كربتي يا غربة العبد الغريب، ما من سبيل للخلاص من مشرق أو من جنوب.